سيدي حسابات جزائرية بلهجة محليه، لكن هذه الخدمة مستورده. الخرجه ديال بن قرينه اللي كيدوي على الذباب الالكتروني غالبا هرطقات وقالها باش يستر تسريبات امير ديزيد. السلام عليكم، معكم سعاد نوفا وهذا فيديو جديد على زكارة بلوس. المهم بن قرينه خرج بتصريح كيدور بزاف في السوشيال ميديا، قال لك سيدي كاين حسابات فيسبوكيه باسماء مستعارة. شوفوا الفيديو. انا نتذكر باللي يوم كنت جالس مع السيد رئيس الجمهوريه، ما نتذكرش العدد اللي اعطاه لي، ولكن اعتقد بان ممكن حوالي 38% من الذباب اللي موجود في الفيسبوك وباسم حما وقادة وباسماء جزائرية وما تعرف قدور ما نعرف كذا ومحمد الحراشي وعلي التندوفي وما نعرفوا شنو، هي من المخزن ومن المغرب، من الخارج يعني. هي من المغرب، ويدير تعليقات باللهجة الجزائرية وتقول انت بان يعني بحيث يحب يصنع توتير. ولذلك عندما تشوف وزارة الدفاع الوطني. المهم كيف شفتوا قال كيهضروا بلهجة جزائرية وكيبانوا محليين، لكن حسب كلامه كيداروا من الخارج، من المغرب وفرنسا وبعض الدول الاخرى. وفي كلامه نيت قال خلال لقاء مع السيهم عبد المجيد تبون قدم ليه احصائيات وارقام وصفها بالمهمه على هذا الموضوع، وكانه كيهضر على منظومة كاملة ديال الذباب الالكتروني خدامه بشكل منظم وموجه باش تطيحهم هما. ولكن السيهم بن قرينه هاد الخرجه ديالك راه جات في وسط واحد الموجه ديال الجدل والتسريبات اللي دارها امير ديزاد بالوثائق، وكيأكد على وجود شبكات ديال الذباب الالكتروني من قلب القصر الرئاسي وبرئاسه محمد تبون اللي هو ولد الرئيس ديالكم، وكيخدموا على دفعات. كاين ثلاثة كيقسموا النهار على ثلاثة، وسبق لنا هضرنا في فيديو على هذا الشيء في ال compte ديالي ممكن تطلعوا عليه. السؤال اللي كيبقى هنا وكيبقى يتعاود ويتعاود، واش هاد التصريحات جاية لتقديم توضيح معطيات دقيقة ولا غير هرطقات؟ واصلا واش هاد الخرجه ديالو جات باش تغطي الفضائح اللي فضحهم امير ديزاد بالمعطيات والوثائق، ولا فصل جديد ديال صراع الروايات، ولا كل طرف تمايا كيبني سردية باش يفسر بها حرب السوشيال ميديا بطريقته؟ شخصيا كنشوف ان هذه الخرجه ديال بن قرينه جات فقط باش تغطي التسريبات اللي سرب لهم امير ديزاد بالوثائق، وكتبين الذباب الالكتروني اللي كيتدار من القصر الرئاسي بقيادة محمد تبون وكتصرف عليه الملايير. plutôt بن قرينه ماشي اي حاجة طرات عندكم وتفضحتوا فيها كتبغيو تلصقوها لينا حنا المغاربة، راه كاين ما يدار عندكم. شوفوا حضيو الداخل ديالكم فيه بزاف ما يتقال. تحياتي.